صح معليش، انا نحكي لك وحده نحل لك الشهيه. واحد كان يلعب puce كلاها. إيه؟ كي كلاها جا خوه بلع له فمه. إيه؟ Normalement وين يديه؟ ديال الطبيب. ايه. وين داه هو؟ وين ده؟ Réparateur. عند réparateur. على واه. قديمة هذه. استنى، على واه دا عند réparateur. على قال له علاش غالق الفم؟ قال له راني خايف لو كان يهضر ياكل لي les ennemis.